السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الفيديو مختلف بالنسبه للتلاميذ الثالثه اعدادي ماده الفيزياء. فانا اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم واحد بتي كونترول نيميرو 1 سيمستر 2 كيشمل لي كور ديال لا فيتيس اي موفمون. نتمنى نفيدكم بشي حاجه، نتمنى تتبعوا الفيديو حتى للاخر. نبداو على بركه الله. exercice 1 question 1 relié par une flèche. عندنا لا بورت، عندنا داسانسور، ناسيل دو غروند رو. كل حاجه غادي نربطوها بشنو، واش ان ترانسلاسيون ريكتيلين ولا ان روتاسيون ولا ان ترانسلاسيون سيركولير، واش ازاحه مستقيميه ولا دوران ولا عندنا ازاحه دائريه. بالنسبه لابورت فهي سي ان روتاسيون. بالنسبه للاسانسور فهو بالنسبه للاسانسور سي ان ترانسلاسيون ريكتيلين، ازاحه مستقيميه، يعني حيت كيطلع وكيهبط، يعني ما كيديرش شي حركه دائريه. بالنسبه للناسيل دو غروند رو سي ان ترانسلاسيون سيركولير. باش نعرفوا ان كور ولا ان اوبجي واش عنده ترانسلاسيون ولا يفي ان روتاسيون، فقط كناخذوا واحد فيكتور ولا متجهه كنديروها في داك لو كور ديالنا وكنتبعوا الا كانت داك الفيكتور ولا داك المتجهه تغير لو سونس ديالها او تغير الاتجاه ديالها، فديريكتومون كنقولوا سيتين روتاسيون. ولا لا الفيكتور لو سونس ديالو الكونسيرف حافظ على نفس لو سونس، دونك تنقولوا هنا سي ان ترانسلاسيون. نبقاو في نفس ليكزارسيس 1 وندوزو للكيسيون 2. قال كومبليتي لو طابلو سويفون. شنو عندنا لي غروندور فيزيك وعندنا لي زينيتي انترناسيونال. عندنا لا ديستانس، لو طون اي لا فيتيس. بالنسبه لا ديستانس الانيتي انترناسيونال ديالها دونك هي المتر. بالنسبه لو طون فالانيتي انترناسيونال ديالو هي سكوند. ولا فيتيس دونك حنا عارفين لا ريلاسيون انتر لا ديستانس اي لو طون اي لا فيتيس هي في ايغال دي سور تي، دونك لا فيتيس ايغال لا ديستانس سور لو طون. دونك عندنا لينيتي انترناسيونال ديال لا فيتيس دونك هي المتر سور سكوند. دونك نديرو المتر سور سكوند، ولا يمكن لكم تكتبوها كتابه اخرى اللي هي المتر سكوند موان 1، لان السكوند كيطلع الفوق دونك تيولي موان 1. نمشيو للإكزارسيس 2. قالك on a les positions d'un modèle sachant que l'intervalle de temps entre deux positions successives dans les trois trajectoires i t égale 4 secondes. l'échelle اللي خدمنا به هو 1 sur 500 متر. دونك هذا هو اللي في الحقيقه، اللي خدمنا فيه في الحقيقه. دابا عندنا 3 تراجيكتوار، عندنا تي 1 تي 2 تي 3. قالك هنا بلي دو بوزيسيون ساكسيسيف يعني متتاليين، يعني لو بوين ا1 و ا2 المده اللي كيستغرق بيناتهم هي 4 ثواني، يعني ما بين جوج نقطات فالمده الزمنيه اللي كتستغرق هي 4 سكوند. بالنسبه للبروميير كيسيون تيقول لنا دوني لو تيب دو تراجيكتوار، النوع ديال المسار اللي عندنا بالنسبه لهاد 3 تراجيكتوار. الا لاحظتوا معايا 3 تراجيكتوار كتلقاوهم يعني عندهم واحد المسار مستقيم كيمشيو نيشان، لي بوين غاديين نيشان، دونك سي ان تراجيكتوار ريكتيلين، مسار مستقيمي، تراجيكتوار ريكتيلين. دونك قلنا سي ان تراجيكتوار
ريكتيلين. بالنسبه لا دوزيام كيستيون قالك دوني لا ناتور دو شاك موفمون، يعني الطبيعه ديال الحركه ديال شاك موفمون. باش نحددو الطبيعه ديال الحركه ديال شاك موفمون، دونك حنا عندنا 3 تراجيكتوار، يعني كل تراجيكتوار يعني خصنا ندرسو لا موفمون ديالو. نجيو لا بروميير تراجيكتوار. شنو كنلاحظوا تقريبا يعني ما بين A1 و A2 و A2 و A3 و A3 و A4 عندنا نفس لا ديستانس، يعني ما تبدلاتش لينا، دونك عندنا لا ميم ديستانس. شنو كنقولوا بلي عندنا واحد لا موفمون ريكتيلين يونيفورم، يعني ما كتبدلش. نجيو اول حاجه ضروري غنكتبوا كل تراجيكتوار ندرسوا ليه واحد الموفمون ديالو. قلنا بالنسبه للتي ا شنو غنديروا بعدا المسافه ديال ما بين كل نقطه ونقطه. شنو كاين؟ قلنا بالنسبه للA1 والA2 هي نفس المسافه اللي عندنا ما بين A2 والA3 وكذلك ما بين الA3 والA4. دونك هنا كنقولوا بلي عندنا واحد لا فيتيس اللي كتكون ريست كونستانت، يعني كتبقى ثابته. وبالنسبه لا ناتور ديال الموفمون، دونك سي ان موفمون ريكتيلين يونيفورم. دونك موفمون ريكتيلين يونيفورم. ندوزو تراجيكتوار ثاني. بالنسبه للتراجيكتوار الثاني شنو كنلاحظوا؟ في البوزيسيون A1 والبوزيسيون A2 صغر من البوزيسيون A2 ما بين عاوتاني البوزيسيون A3 وصغر ما بين البوزيسيون A3 والA4. دونك بالنسبه ل T2 غنكتبوا بلي D ما بين A1 والA2 est inférieur à A2 A3 est inférieur à 3 A4. دونك عندنا هنايا لا فيتيس اوغمونط، دونك هنا لا فيتيس غدا وكتزاد. دونك لا موفمون شنو عندنا لا موفمون ريكتيلين اكسيليري، يعني متسارعه. دونك سي ان موفمون ريكتيلين يعني مستقيمي اكسيليري. دونك موفمون ريكتيلين اكسيليري يعني سرعه متسارعه ولا حركه متسارعه. نمشيو للمسار الثالث اللي عندنا. شنو كنلاحظوا؟ بالنسبه للA1 والA2 المسافه كبر من المسافه اللي عندنا في الA2 وA3. عاود في المسافه اللي عندنا ما بين A2 وA3 المسافه كبر من A3 و A4. شنو غنديروا؟ نكتبوا بلي لا ديستانس entre A1 et A2 supérieure à A2 A3 et supérieure à A3 et A4. دونك حنا غاديين وشنو شنو كنلقاو بلي لا فيتيس ديموني، يعني المسافه السرعه كتنقص لينا. دونك المسافه هنا كبيره وهنا صغارت وهنا صغارت، يعني شنو العلاقه ما بين المسافه ولا فيتيس؟ دونك الا صغرت ليا المسافه يعني غادا تتنقص، دونك اوتوماتيكمون لا فيتيس ديموني حتى هي كتصغر. دونك شنو غنقولوا بالنسبه للموفمون؟ عندنا واحد الموفمون اللي هو ريكتيلين غوطاردي يعني متاخر. دونك عندنا واحد الموفمون يعني واحد الحركه لي ريكتيلين غوطاردي. دونك نكتبوا باللي لا فيتيس ديالنا اي ديموني. دابا شفنا 3 ناتور ديال الموفمون. قلنا في الاول بالنسبه للمسار الاول قلنا ليه بلي موفمون ريكتيلين يونيفورم، يعني كيبقى حافظ على نفس المسافه ونفس السرعه. دونك الا تحافظت لي المسافه دونك لا فيتيس كتبقى نفس لا فيتيس، دونك ريست كونستانت. بالنسبه للتراجيكتوار الثاني لقينا بلي لا موفمون ريكتيلين اكسيليري، بمعنى عندنا
المسافه غادا وكتنقص. الا نقصت ليا المسافه دونك لا فيتيس كتزاد، لا فيتيس اي اوغمونط. الا نقصت لي قلنا كذلك بالنسبه للتراجيكتوار الثالث، فالمسافه كما كتلاحظوا انا غادا وكتنقص، دونك اوتوماتيكمون حتى لا فيتيس غادي تنقص يديميني، حيتاش الا شفنا كما قلنا في ايكالا دي سور تي، هذه هي العلاقه ديال لا فيتيس اي لا ديستانس اي لو طون. دونك الا تزادت ليا المسافه دونك غادا كتزاد، دونك اوتوماتيكمون لا فيتيس غادي تزاد. الا نقصت ليا المسافه اوتوماتيكمون حتى لا فيتيس غادي تنقص. دونك عندنا il y a une relation entre la vitesse et la distance. بالنسبه لا كيسيون 3 شنو تيقول لينا؟ قال calculer la vitesse moyenne entre les positions A1 et A3 dans trajectoire 1 en mètres par seconde et en kilomètres par heure. دونك اول حاجه غنمشيو للتراجيكتوار 1، يعني هما قالوا نحسبوا لا فيتيس تراجيكتوار 1. هاد تراجيكتوار 1 ديالنا دونك عندنا لا بوزيسيون A1 et A3. اول حاجه غنحسبوا لا فيتيس. قبل ما نحسبوا لا فيتيس خصنا نحسبوا لا ديستانس باش نطبقوا العلاقه ديالنا. دونك غنحسبوا المسافه ما بين بالمسطره ما بين A1 et A3. دونك عندنا 5.5 تقريبا 5.5 سنتيم. اذا دي ايكال نحسبوا معايا. دونك عندنا في قلنا هي دي سور تي. دي عندي شحال كاينه؟ ها هي 5.5 سنتيم. ضروري حيت هما طلبوا لنا انا نحسبوا بالمتر بار سكوند، دونك خصنا نحولوا هذه السنتيم المتر. وقبل ما نحولوها للسنتيم المتر كما ما نساوش ان خصنا نطبقوا حيت عطانا ليشيل، دونك ضروري خصنا نضربوا في ليشيل باش عطانا المسافه الحقيقيه، حيت هذه زعما غير السلم يعني اللي رسموا به هما. دونك اما السلم اللي في الواقع ولا الحقيقي هو هذا، دونك خصنا ضروري نضربوا في السلم اللي عندنا. دونك نشدو 5.5 سنتيم غادي نضربوها في 500. دونك هنا خصنا نضربو ضروري قلنا في السلم، تجيني تقريبا هي 2750 سنتيم. عاد غنجي نحول هاد لا ديستانس ديالي من السنتيم للمتر، دونك تجيني تقريبا 27.5 متر. وبالنسبه للطون اللي عاطينا هما شنو قالوا لنا دون لي 3 تراجيكتوار ايتي بدا ما بين دو بوزيسيون كنلقاو 4 سكوند، يعني تقريبا ما بين A1 و A2 عندنا هنا 4 سكوند، عاوتاني ما بين A2 و A3 عندنا 4 سكوند، وعندنا ما بين A3 و A4 عندنا كذلك 4 سكوند. حنا عطاونا البوزيسيون A1 et A3، دونك هنا 4 وهنا 4 دونك ايكالا 8. دونك تي ايكالا 8 سكوند. صافي ونجيو ندير ابليكاسيون نيميريك ديالنا. دونك دي قلنا هي 27.5 متر و تي ايكالا 8 سكوند. دونك نديرو نخدمو الكالكيلاتريس. دونك 27.8.5 نقسموها على 8 سكوند، دونك تجينا تقريبا 3.43. واكيد ما تنساوش الوحده ضروري، وفيما تساليو الابليكاسيون اللي معاكم تلقاو الغولاسيون ولا تحسبوا كلشي في الاخر. حاولوا تاثروا الجواب ديالكم وما تنساوش الوحده، ضروري الوحده حتى هي تنقطع عليها. ومن قالوا نحسبوا لا فيتيس بمتر بار سكوند قالنا نعاودوا نحسبوها بالكيلومتر بار اور. دونك باش نحسبوها بالكيلومتر بار اور يكفي ان نشدو هاد الريزولطه اللي خرجت لينا ونضربوها ب 3.6 باش تعطيني بالكيلومتر بار اور.
صافي. وكنحسبوا بالكالكولاتريس كنلقاو 12.34 كيلومتر باغ اور. دونك يعني بلا ما دائما فيما يكون عندكم متر با سكوند يقول لكم حولوه لكيلومتر با اور، يكفي انكم تضربوه في 3.6، لان المتر كنحولوه لكيلومتر والسكوند كنحولوه لوغ.